طريقة التقديم لليابان. اليابان أنت مش محتاج موعد، أنت طلّعت الكشف الحساب البنكي آخر 3 شهور وجِبت الحاجة اللي تثبت إنك شغال، مش محتاجة منك أكتر من الحاجتين الاتنين دول وصورة شخصية، دول الحاجتين اللي أنت هتطلّعهم مع نفسك، حاجة تثبت إنك شغال والكشف الحساب البنكي آخر 3 شهور والصورة الشخصية بتاعة حضرتك، وإحنا هنساعدك أو أنت هتعمل لنفسك الapplication، هتملى الapplication من خلال موقع السفارة، هتعمل حجز طيران مبدئي، هتعمل فندق مبدئي، هتعمل خطة رحلة أنت هتعمل إيه في اليابان لمّا تسافر، يعني خطة رحلتك هتسافر يوم كام وترجع يوم كام بناءً على الطيران والفندق، وهتاخد الأوراق دي كلها وتروح سفارة اليابان شغالين من الحد لحد يوم الخميس من الساعة 08:00 أو من الساعة 09:00 لحد الساعة 13:00. كل ما تروح بدري يكون أحسن، بحيث لو في مثلًا تاريخ غلط تقدر تساعد نفسك وتعدّل بسرعة، أو تكلم الشخص اللي مساعدك يعدّل لك الأوراق وتقدّم للموظف، عشان أنت لو رُحت متأخر ممكن الوقت ما يسعفش إنك تلحق نفسك ويقول لك تعالَ يوم تاني، فأنت أكيد هتكون في محافظة تانية فيستحسن إنك تروح بدري. فطريقة التقديم لسفارة اليابان سهلة جدًا، بتروح بدون موعد، وأنت بتقدم أوراقك موظف مصري بيستلم منك الأوراق وما بتدفعش ولا جنيه، أكنك داخل بنك في موظفين 2 على الشباك، فبتقدم أوراقك تمام، ويسألك أنت ليه اخترت سفارة اليابان وهتزور إيه في اليابان. الموضوع مش مكلف ولا جنيه وأنت بتقدم على سفارة